الا كنتي كتفكر باغي تخدم في inDrive ولا باغي تبدا ولا بادي، هاد الفيديو لك. نقول لكم علاش انا حبست inDrive، مبقيتش كنخدم بها لاسباب ما. والناس اللي باغيين يبداو خصهم ضروري يعرفوا هاد البلانات اللي كيطراو في inDrive. كاينين شي بلانات زوينين وكاينين شي بلانات خايبين، خصك تعرفهم قبل ما تبدا ولا كنتي بادي. نقول لكم انا علاش حبست inDrive على قبل الدريات. من الاخر التليفون ولا عامرة بالدريات. نقول لكم كاع التفاصيل كاملين، ولكن قبل ما نبداو كنشكركم بزاف على التفاعل ديالكم الاخر، وليتو كتفاعلوا معايا بزاف. شكرا على les commentaires زوينين، les j'aime، كنشوفكم كاملين واكثريه راه كنجاوبكم كاملين. بالنسبة لل plan الاول اللي انا ما حملتوش في inDrive هو انه كدوي مع شي client: السلام سلام، ça va؟ inDrive؟ oui inDrive، انا جاي عندك دابا. فاش كتمشي اولا، هذه اللي ما كنتش كنحملها وما كنتش كنتسنى حتى واحد، كذب عليكم. فاش كنت كنمشي كنلقاه باقي في الدار: الو سيدي، انا راه وصلت، واحد الدقيقة انا عندك. ما كنعطيهش دقيقه، كنعطيه نص دقيقه. اعتبرها كيف ما بغيتي، اعتبرها انت كيف ما بغيتي، المهم حرية شخصيه. انا ما فهمتي، حرية شخصيه. نص دقيقة ما كنفوتهاش، فهمتي، نص دقيقة ما كيهودش. كنمشي، كيعيط ليا الو، كنقول ليه تعطلت، الله يعاون، كنمشي. ها الاولى، حيت هادي كاين اللي كيديرها وكيخليك مشجر ساعتين. راه الناس اللي غيكونوا déjà خدامين في inDrive راه غيبانوا في كومونتيرات، بانوا في كومونتيرات باش يعرفوا الناس اللي باغيين يبداو هاد البلانات اللي كيوقعوا. تاني حاجه اللي هي خايبة وما حملتهاش، طرات ليا جوج المرات، كرهتها، عدفتها عدفتها. انا فين كنت جيت سيدي عثمان ياك، صونا لي التليفون، طلعت واحد الكورسه، كورسه ما قالوا لي لا شحال حنا لا والو، كورسه شحال فيها؟ 15 درهم. déjà غالطين في الكورسه. كانت عندي انا 208، طوموبيله باقا جديده، وقال هاي التصويره خليها لكم هنا، كنت خدام بها. مشيت عندها، هما يخرجوا ليا 5. تخيل معايا، ما خلتنيش تندوي معاها نقول ليها راه نتوما 5، راه ما يمكنش. قالت لي لا لا اسير، حنا ولاد البوليس. مع من الدوي؟ هادو راه كيستغلوا الفرصه، فهمتي؟ دابا لقاوها ب 15 درهم، شكون يهزك انت؟ شكون يهزك؟ نتوما خمسة الناس، خمسة الناس اشنو؟ راه خاصك شي كرويله وحمار وطلعوا. ما يمكنش اصاحبي، خمسة الناس، وعرفتي قداش هما؟ كنا كانوا قدي ولا وترى الصغيرة فيهم فيها 120 كيلو. كانوا غاديين من حدا دار وقيلا لشي حمام، خمسة الناس. هادي ما عجبتنيش. المهم راه كاينين اللي كيستغلوا الفرص في هاد البلانات ديال inDrive، وتا هما راه غيكتبوه في كومونتيرات باش يعرفوا الناس. اي حاجة طرات لك في inDrive خايبة كتبها في commentaire، واللي طرات لك زوينة كتبها في commentaire، فهمتوا ال plan؟ هادي حتى هي خايبه، الناس ما كيقولوش شحال حنا، هادي ما عجبتنيش ثاني حاجه. وثالث حاجة اللي كنظن بانها تكون طرات بزاف الناس وساكتين عليها، وانا ما غنسكتش عليها حيت ما عجبنيش الحال، وكاين اللي كيعجبو الحال، بالعكس كيعجبو الحال بانه كيلقاها فرصه، كيلقاها الهوشه، فهمتي؟ طرات لي هادي ثلاثة المرات، ثلاثة المرات. الاولى هزيتها وجوج الاخرين ما هزيتهمش. تبدا كيسرى معايا ال plan، فهمتي؟ ملي سرى معايا ال plan ما بقيتش كنهز وحسيت براسي انا شماته، فهمتي؟ والله. المهم ال plan الاول، كنت سيدي غادي جهة المعارف. المهم انا كنت كنخدم في معارف بزاف انا اكثر. حليت l'application لقيت واحد الكورسه، عيط للسيد 0661. المهم عيط: الو الو، السلام عليكم. وعليكم السلام، inDrive؟ oui، انا لتحت. حيت في المعارف انا كنت كنخدمها، اللي قريب ليا كنمشي نهزو، فهمتي؟ صافي ما مشيت، قال لي انا مهود، انا مهود. تسنيت واحد ما كملاش ما شوي ويتهبط لي دريه، ما هبطش. قلت لها كيفاش؟ دوا معايا دري. قالت لي لا لا، انا اللي غنمشي. ركبت هي، ما عرفتش واش كانت بيته معاه ولا بعدا هي جاية ريحه الشريبه كتشرب. المهم علينا، هزيتها ديتها، تخلصت، ما تخلص غادي ويسرى معايا ال plan، وانا نقول اش درت؟ شنو درت انا؟ اول مرة شنو درت؟ ما. ما فهمت والو، حيت انا يلاه بادي مطنق. الحاجة اللي كتكون بادي فيها راه ما غتكونش انت سبع فيها، ضروري ما غداربك. صافي، هادي ما حملتهاش. وكاينين بزاف الناس كيديروها وفرحانين، فهمتي؟ كيلقاها هوشه. نقول لك علاش كيلقاها هوشه. كيلقاها هوشه على اساس انه حط صافي سالا منا واحد، كتجي تركب معاه كيكمل على هو. وهادشي ما عجبنيش انا، فهمتي؟ ما عرفت، شوف انت الا كان يعجبك، تقدر تكون ما مجوش ويعجبك الحال، اما واحد مجواج وشاد تيقارو ما جاتش، فهمتي؟ كاينين شوية المشاكل مع الدار، ما شحال من حاجه. انا بالنسبة لي inDrive خاصها تكون خاصة الناس اللي ما مجوجينش، اما اللي مجوجين ما نظنش يخدموا فيها وهما مرتاحين. ديما المشاكل، حيت كيعيطولك فاش كتاخد النماري ديال ال client، كيبقى يعيط لك بالليل، خصوصا الدريات، فهمتي؟ ترى لي الصداع انا شحال ما هي مرة ما يجوج، كيعيطوا لي الدريات بالليل وكيكون ما بيني ما بينهم والو. ولكن شوف مني وجبد ما غتقبلهاش مادام ما كانتش كتقبلها. داكشي علاش حبست، ما نديرش شي حاجة اللي ماشي هذيك، فهمتي؟ كان طرا ليا مشاكل، هداكشي علاش حبستها، وبسبب المشاكل ديالاش؟ ديال الدريات. وانا déjà مجوج، ما بغيتش هادشي يزيد يكبر وانا نحبس، حبست انا، فهمتي؟ كاينين شي مشاكل بزاف. كاين اللي كيطلع معاك عند 4000، تمشي معاك حتى توصلها وتقول لك راه ما عنديش. اش تقول لها؟ تما لي انا طاكسي، واش انا طاكسي غنبدا نقلب معاك على الصرف؟ بعد مرات انا شي واحد ما عنده الصرف، سير اخويا سير، صافي سير. واش دير؟ واش غتبقى تنوض تمشي تقلب معاه على الصرف؟ ماشي طاكسي. inDrive كيكون مريسكي بزاف، تبغي تهبط تمشي تصرف. ناري طرات لي هادي قسما بالله. كنت في واحد station، كنت يلاه شريت واحد الكابل ديال ال iPhone، كنت كنشارجي بالطوموبيل، كنشارجي ويلاه شريته ب100 درهم في هذاك النهار، شريته ب100 درهم. طلعت كنت دايز من درب غلف، شريته، دزت هبطت المعارف نقلب على Corsage، وانا نهز واحد خونا شلح شلح بي كيبان بوليسي، ما علينا، ما شلح شلح عادي. دي station هبطت قلت لي دير لي 100 درهم هنا، وعطيتو يصرف ليا. رجعت حطي صافي ديتو هو حطيتو، بغيت ندور الكابل كنقلب عليه ما لقيتوش، دالي شحال حاجه. المهم ما علينا، هذاك الشيء اللي قلت لكم الضررات اكثرية هو انه كيعيط لك شي واحد وكتهبط عندك دريه، راه اذا انت راه ما بقيتيش خبار في راسك، ياك؟ و كيستغلوا الفرصة على اساس انه كيعيطوا لك كيقولوا لك بغينا نمشيو بلاصة فلان فلاني، وكتمشي كتلقى 17 واحد، راه حشومه، فهمتي؟ وثالثا خاصك ما تكونش مجوج. وهادشي اللي كاين، كنتمنى تكونوا استفدتوا من شي حاجه. كان معكم يوسف جلابي، ونتقاشعوا في شي فيديو جديد. تهلاو.